مازلتي كل ما تحبي تاكلي pâtisserie تروحي ديري يا les tranches يا suisses rolls. تبعي معايا اليوم نتفننوا في les brownies ونديروهم façon tarte ب les noisettes. رايحين تاكلوا أبن gâteau chocolat في حياتكم، غير خبيو عندكم la vidéo وتبعوني. اول حاجة راح ندي les pistoles noirs تاع pâtissier. كي ندير gâteau chocolat لازم تحضر pâtissier. حطيت منها 200 غرام مع 115 غرام زبدة، وفي bol كسرت ثلاث بيضات مع رشه ملح و150 غرام سكر، طلعتهم حتى نبيضوا وزدت عليهم pâtissier. بعد ما ذابت هنا راني ندير في cake brownie، زدت خلطتهم، زدت لهم la vanille مع ربع كاس كاكاو ونص كاس فرينه، خلطت غير شوية وزدت شوية noisettes مدقدقين، و la pâte نتاعي راهي واجدة. نروح نحطها في البلاطو طيب على 180 درجه مده نص ساعة. في هذا الوقت راح نوجد la ganache. راح نخلط les pistoles au lait مع شوية من ال noir و la crème fraîche شوية سخونة وشوية زبدة، نغطيها ونخليها تبرد ونرجع للجاتو تاعي بعد ما طاب نديموليه، نخليه يبرد ونقطعه على شكل دائرة بال cerceau اللي عندك. انا هاد la quantité خرجت لي 6 normal مع زوج ب les chutes يعني 8. نرجع la ganache نطلعها غير شوية ونشكلها بهذا الشكل، في الوسط ندير حفره ونعمرها بالكراميل، ومن بعد نلصق فيها حبيبات تاع noisettes اللي كنت حمصتهم وقشرتهم، وهنا الشكل تاعهم راهو بزاف cute. وما بقى لي غير نكلاصيهم. ذوبت les pistoles au lait تاع pâtissier، شوفوا لي كيفاش تجي تلمع هاد les pistoles بزاف هايلين. كلاصيتهم درت لهم زيكزاك وراهم واجدين. هاد le gâteau بزاف بنين، غير خبيو عندكم la vidéo راني كتبت لكم المقادير من تحت. وهذا ما كان.